d'abord la deuxième partie. Résoudre dans R l'équation suivante. La valeur absolue de 2x plus 1 plus la valeur absolue de x moins 1 égale 3x plus 1. شوفوا معايا كيفاش ندير اول حاجه. خصني نزول لا فالور ابسولي. قلنا كيفاش كنزولوها في السؤال الاول. دابا تعرفوا مباشره شنو غادي ندير. غادي نكتب اون بوز que 2x plus 1 ça sera égal 0. يعني باش نلقى لا سوليسيون ديال هذه المعادله شنو تكون سي x نكتبو بشويه سي 2x égal à moins 1 donc x égale moins 1,5. غادي نمشيو دابا ليكواسيون نيميرو 2 اللي هي x moins 1. كنشوف ديما لي زيكواسيون اللي كاينين وسط لا فالور ابسولي. نكتب que x moins 1 ça sera égal à 0 donc x égale à 1. دابا لقيت لي دو سوليسيون بامكاني ندير لو طابلو دو سين. شوف معايا كيفاش. هنا x moins l'infini jusqu'à plus l'infini. هنا كنوضع هنا شحال عندي انا من ايكواسيون. عندي دو ايكواسيون يعني غادي نسبق باللي بغيت 2x plus 1 ياك وعندنا x moins et x moins 2x plus 1 et x moins 1. قلنا شنو هما لي دو سوليسيون ديالنا هما موان 1 دومي اي 1. نسبق بالصغير عاد الكبير. شنو هو الصغير في هادو سي موان 1 دومي اي 1. قلنا بلي 2x plus 1 s'annule 2x plus 1 s'annule en moins 1 demi. وهذا ما بغيت كارت. وقلنا بلي x moins 1 s'annule en تيهبط لنا هذا تولي صافي واضح. عندنا à droite de la solution le signe de A. A c'est positif car A égale à 2. 2 c'est positif يعني plus هنا le contraire c'est moins. عندنا هنايا le coefficient de x يعني A c'est 1 donc A c'est positif plus moins moins. On a combien d'intervalles عندي 1 2 3 عندي 3 intervalles. غادي نخدم على le premier intervalle. غادي نقول sur l'intervalle moins l'infini jusqu'à moins 1 demi. moins l'infini c'est moins 1 demi. شوف لاحظ معايا مزيان. عندي 2x plus 1 c'est négatif. 2x plus 1 inférieur ou égal à 0 et يعني négatif راه صغر من الصفر et x moins 1 c'est négatif aussi. يعني بجوج بيهم négatif هاد الانترفال هذا. بما انهم نيجاتيف خصنا نسبق الموان. يعني شنو تولي لي هاد ليكواسيون هادي. يعني غادي نكتبها هنايا لا فالور ابسولو 2x plus 1 plus la valeur absolue de x moins 1 égale 3x plus 1. ياك قلنا هادي شنو تولي. بما ان 2x plus 1 c'est négatif يعني غادي نكتب 2x plus 1 وغادي نسبق الموان. وكذلك عرفنا بلي x moins 1 c'est négatif يعني خصنا نسبق الموان نكتب x moins 1 وانا زودت لا فالور ابسولو ça sera égal 3x plus 1. دابا ندير لو ديفلوبمون. غادي نشر هادشي نشوف شنو يبقى ليا سي moins 2x moins 1 ياك moins x plus 1 moins x plus 1 ça nous donne 3x plus 1. moins 2x moins x c'est moins 3x moins 2x moins x c'est moins 3x. يمشي ليا هاد moins 1 هاد moins 3x الا جبتها لهنا شنو تولي سي moins 3x. ça nous donne متفقين. قلنا 3x اللي جات لهنا تولي moins 3x وعندنا هنايا moins 2x moins x c'est moins 3x c'est moins 6x. ça nous donne donc x égale c'est moins 1 sur 6 لان هاد المون جات ليها تولي moins 1 sur 6. وهادي هي لا سوليسيون ديالي. ولكن ملي كنسالي خصني نشوف هاد لا سوليسيون عندي اللي لقيتها واش ابارتيان هاد الانترفال هذا واش كتنتمي لهاد المجال هذا. دابا ملي وصلت لهاد لا سوليسيون هادي كو x égale moins 1 sur 6 خصني نشوف واش هاد لا سوليسيون ابارتيان سات انترفال واش كتنتمي لهاد المجال هذا moins l'infini jusqu'à moins 1. انا كنشوف بلي moins 1 sur 6 راه ما كتنتميش لهاد المجال هذا يعني ما كنتميش ليه. غادي نقول بلي l'ensemble de solutions c'est
l'ensemble vide المجموعة الفارغة لأن شنو قلت لكم بلي moins 1 sur 6 n'appartient pas à l'intervalle moins l'infini moins 1 sur 2. نمرو دابا لو دوزيام انترفال moins 1 demi jusqu'à 1. بعد اول حاجه كتبت لونسومبل سوليسيون ديال هاد الانترفال هذا اللي هي لونسومبل فيد. دابا نشوف شنو غادي نلقى هنا. عندي سور لانترفال moins 1 demi 1 فهاد الانترفال هذا كنشوف بلي 2x plus 1 سي بوزيتيف et x moins 1 سي نيجاتيف. غنكتبها 2x plus 1 سي بوزيتيف et x moins 1 سي نيجاتيف. واضح؟ يعني شنو تولي هذه؟ بما ان عندي 2x بلس 1 سي بوزيتيف يعني غادي تبقى هي النيت، يعني نحيد لا فالور ابسولي بدون اي مشكل غنكتبها لان هادشي اللي داخل بوزيتيف. دابا عندنا هادشي اللي داخل نيجاتيف، عندي x موان 1 سي نيجاتيف يعني نسبق واحد الموان وندير x موان 1 سا سرا ايكال 3x بلس 1. غادي ندير لو ديفلوبمون ديالي سي 2x بلس 1 موان x بلس 1 موان x بلس 1 اللي هي 3x بلس 1. 2x moins x, c'est x. 1 plus 1, c'est 2. Moins 3x, شوف معايا هنا نجيب 3x لهنا شنو تولي سي moins 3x ونخليها الآن. يعني x moins 3x c'est moins 2x. x moins 3x c'est moins 2x وهاد ندير الطرف الآخر تولي 1 moins 2. Donc moins 2x égale à moins 1. Moins 2x égale à moins 1. الموان تمشي مع الموان تبقى x ايكال ان دومي. هادي هي لا سوليسيون. اون فوا ملي كنلقى لا سوليسيون ماشي تكتبها مباشره s2 ايكال ان دومي، خصني نشوف واش هاد لا سوليسيون ابارتيان سات انترفال او بيان واش كتنتمي لهاد المجال ولا لا. وباش نعرف بلي ان دومي ابارتيان ا لانترفال موان ان دومي او بيان نو، نشوف معايا مثلا موان ان دومي جوسكا 1. عارفين موان ان دومي جوسكا 1 راه كاين الزيرو في الوسط وقبل من الان راه كاينه ان دومي ياك. يعني un demi appartient à l'intervalle moins un demi jusqu'à 1. يعني كتنسمي لي يعني مباشرة غادي نكتب que S2 que l'ensemble de solution 2 c'est un demi. شو واضحة؟ وغادي نكتب l'ensemble de solution 2 c'est un demi. شو واضح دابا شنو بقات ليا؟ sur l'intervalle 1 plus l'infini. Sur l'intervalle 1 plus l'infini شنو كنشوفو بلي 2x بلس 1 سي بوزيتيف et x moins 1 سي بوزيتيف، يعني نحيد لا فالور ابسولي بدون اي مشكل ونكتب 2x بلس 1 بلس x moins 1 ça nous donne 3x plus 1. ياك 2x plus x c'est 3x et 1 moins 1 c'est 0. شنو تبقى ليا اللي هي 3x plus 1. هاد 3x نجيبها لهنا شنو تولي 3x moins 3x égale à 1. donc 0 égale à 1. شنو بالكم 0 égale à 1 c'est impossible. donc S3 c'est l'ensemble vide aussi. يعني ما يمكنش لنا 0 كتساوي لنا 1 يعني اون فوا كنلقى نتيجه اللي هي غير معقوله كنكتب l'ensemble de solution c'est l'ensemble vide. دابا ملي لقيت لي 3 ensemble de solution يعني الاول والثاني والثالث، يعني باش نلقى l'ensemble de solution global يعني الشامل ديال هاد ليكواسيون كامله يكفي ندير بيناتهم لينيون. متفقين؟ يكفي ندير بيناتهم لينيون وناخذ شنو هما الحلول اللي لقيت هنا ولا لقيت هنا ولا لقيت هنا. بما انني ما لقيت والو هنا وما لقيت والو هنايا غادي يبقى غير سوليسيون واحد اللي هو ان دومي. هذا هو لونسومبل سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. ونمروا لا دوزيام كيسيون ريزودر دون لونسومبل ار لي ليكواسيون سويفون، يعني حل في المجموعه ار المتراجحه التاليه. لا فالور ابسولي دو 2x 3 سيبيرور ايغال لا فالور ابسولي دو x بلس 1. بنفس الطريقه اللي كنا شفنا من قبل خصني نحيد ليا لا فالور ابسولي، وباش نحيدها خصني لو طابلو دو سينك. شوف معايا كيفاش قلنا غادي نشوفو شنو هي لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي اللي تعطينا هي x ايغال 3 دومي. اللي بالنسبه الاولى غادي نشوف الثانيه. بالنسبه لا سوليسيون دو لا دوزيام ايكواسيون سي موان 1. دابا ندير لو طابلو دو سين غادي يكون بالطريقه هادي 2x moins 3 et x plus 1. هنايا لا بروميير سوليسيون، هنا لا دوزيام سوليسيون غادي نبدا بموان 1 لان هي صغيره، وهنا نكتب
ونكتب سي 3 demi. قلنا بلي 2x moins 3 s'annule en 3 demi et x plus 1 s'annule en moins 1. هنا غادي تكون عندي à droite de la solution le signe de A بدنا en C2 donc positif هنا تكون négatif هنا négatif. Le signe de A c'est positif car A égale à 1 donc on a plus une fois توصل لهاد la solution هادي 0 يعني ندير هنا موان. يعني شنو كنشوف بلي عندي 3 انترفال نخدم فيهم. يلا لاحظ معايا sur l'intervalle moins l'infini moins 1 هنا كتبان ليا بلي 2x moins 3 c'est négatif. نكتبها 2x moins 3 c'est négatif et x plus 1 c'est négatif. بما انهم نيجاتيف يعني غادي نحيد لا فالور ابسولو ولكن نسبق الموان. شنو غتكون هي 2x moins 3 supérieur égal à moins x plus 1. شحال تعطينا c'est moins 2x plus 3 supérieur à moins x moins 1 x moins 1 يعني هاد moins x نجيبها لهنا تولي plus x c'est moins 2x plus x moins 3 تولي c'est moins 3 moins 1 moins 3 moins 1 c'est moins 4 et moins 2x plus x c'est moins x. باش نحيد الموان من هنا ومن هنا on va multiplier par moins 1 وملي كنضرب فوا moins 1 يعني هاد لو سين هذا كيتبدل هاد الرمز هذا خصنا نبدلو يولي inférieur égal donc x تولي inférieur égal à 4. دابا شنو لقيت بلي x عندي inférieur égal à 4 يعني هادي خصنا نحولها كوم ان انترفال. قلنا في لو كور ملي كتكون x inférieur égal à a شنو هاد الانترفال اللي كيعطي لي هذا سي 2 moins l'infini jusqu'à a. هنا شنو يولي 2 moins l'infini jusqu'à 4. ملي وصلت لهاد لا سوليسيون هادي مازال تابعني الخدمه. شنو هي الخدمه اللي تابعني وخصني ندير هاد الانترفال ونزيد معاه انترسيكسيون دو سات انترفال. يعني الانترفال اللي خدام فيه انا شنو هو الانترفال اللي خدام عليه انا هو موان لانفيني موان 1 وغندير بيناتهم الانترسيكسيون. اللي باش نعرف شنو هي الانترسيكسيون كنت درتها في ليكزيرسيس نيميرو 1 في هاد لا سيري هادي اللي خدام عليها. غادي نخلي لكم لا فيديو يطلع لكم الفوق خصكم تمشيو تشوفوا هاد البارتي. يعني دابا نكتبها مباشره ما غاديش نشرحها لانني ديجا شرحتها في ليكزيرسيس نيميرو 1 وغادي نكتب بلي اس 1 يعني شحال تكون 2 موان لانفيني جوسكا موان 1. يعني شنو هو التقاطع اللي ما بين هاد الانترفال وهاد الانترفال كيشتركوا شنو هما الاعداد اللي كيشتركوا فيهم 2 موان لانفيني جوسكا موان 1. قلت لكم سيروا شوفوا الانترسيكسيون كيفاش كنديرها ما بين دوز انترفال. شنو متفقين هذه بالنسبه لاس 1 اللي هي 2 موان لانفيني جوسكا موان 1. نمروا لو دوزيام انترفال 2 موان 1 جوسكا 3 demi. هنا كتبان لينا بلي 2x moins 3 c'est négatif et x plus 1 c'est positif. J'ai نكتبو هنايا 2x moins 3 c'est négatif et x plus 1 c'est positif. هادشي اللي كاين. يعني بما ان 2x moins 3 c'est négatif غادي نسبق الموان ونكتب 2x moins 3 supérieur égal بما ان x plus 1 positif غنزول لا فالور ابسولي بلا مشكل بلا والو c'est moins 2x plus 3 supérieur égal à x plus 1. هاد x نجيبها لهنا شنو تولي سي موان x supérieur à 1 هاد 3 اللي درتها ليها تولي موان 3 سي موان 2 1 موان 3 سي موان 2 موان 2x موان x سي موان 3x دونك x. دابا شنو خصني ندير دابا خصني نضرب فاش ولا خصني نقسم على ياش على موان 3. يعني باش نحيد لهنا هاد موان 3 خصني اون فا ديفيزي باغ موان 3 خصني نقسم على ناقص 3 وملي كنقسم ولا كنضرب في ان نومبر نيجاتيف هاد الرمز كيتقلب. شنو تولي غادي تولي سي اكس انفيريور ا 2 sur 3 حيت هادي لا قسمتها على موان 3 غتمشي الموان مع الموان غتبقى سي 2 sur 3. وشنو هو الانترفال اللي كيعطيني هاد اكس انفيريور ايغال 2 sur 3 كنا شفناها من قبل سي 2 موان لانفيني جوسكا 2 sur 3. بما ان عندي او ايغال عندي ان انترفال فيرمي. الا كانت ستريكتومون ان انترفال غادي يكون عندي ان انترفال اوفير. متفقين؟ قلنا ملي كنوصل هنا نمشي للنهايه خصني ندير
l'intersection بين هاد l'intervalle وهاد l'intervalle اللي خدام عليه دو موان 1. دابا الانترسيكسيون بين هاد لي دوز انترفال غادي نكتبها لكم مباشره كيف قلت لكم من قبل. سيروا شوفوا لا فيديو ديال ليكزيرس نيميرو 1 باش تفهموا شنو معنى ديال الانترسيكسيون ما بين دوز انترفال، يعني فين كيشتركوا هاد لي دوز انترفال. هنا كتبان ليا دو موان 1 جوسكا 2 sur 3. وهادي هي S2 وغادي نكتبها هنايا S2 ايكال ونمروا لو ديرني انترفال دو 3 دومي جوسكا بلس لانفيني. يعني هاد الانترفال هذا شنو كتبان لينا بلي 2 x moins 3 سي بوزيتيف et x plus 1 c'est positif aussi. نكتبها 2x moins 3 c'est positif et x plus 1 c'est positif. بما انهم جبيهم بوزيتيف نحيد لا فالور ابسولو بدون اي مشكل. غادي نكتب لها تعطينا 2x moins 3 supérieur ou égal 2x moins 3 supérieur ou égal à x plus 1. شنو تعطينا هاد x نجيب لنا 2x moins x supérieur à 3 plus 1. 2x moins x c'est x et 3 plus 1 c'est 4. شنو هو الانترفال اللي كيعطيني هاد الكتابه هادي؟ سي 2 4 جوسكا بلس لانفيني. كذلك هذا شفناه في الفقره ديال لي زانترفال كيفاش كنحول من هاد الكتابه هادي كنحولها لان انترفال. سيروا شوفوا لو كور باش تعرفوا يعني كيفاش حولت من هادي لهادي. ملي ساليت لقيت 4 جوسكا بلس لانفيني غادي ندير لانترسيكسيون بين هاد الانترفال اي 3 دومي جوسكا بلس لانفيني، يعني فين كيشاركوا هاد الجوج. دابا غادي ندير معاكم وغادي نشرح لكم كيفاش ندير لانترسيكسيون. واخا ديجا شارحها في ان اكزيرسيس. شوف معايا كيفاش. دابا خدام دو موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني دائما كندير هكا. عندي هنا الزيرو في الوسط وغادي نبدا بشنو عندي؟ ندير 4. ندير 4 وشنو عندي اخر؟ عندي 3 سور 2 اللي هي 1.5 تقريبا نقول هنايا هي 1.5 اللي هي 3 سور. متفقين؟ هذه هي 3 سور 2 وهذه هي 4. عندي الانترفال الاول دو 4 جوسكا بلس لانفيني. شوف لاحظ معايا دو 4 جوسكا بلس لانفيني انا لونته. بالنسبه للانترفال الثاني دو 3 ملي هنا كيبدا قلنا هذا هو 3 على 2 من 3 على 2 حتى بلس لانفيني. اللي فين كيجتمع عندي لو نوار مع لو بلو، فين كيجتمع لو زرق مع لو الكحل دو 4 جوسكا بلس لانفيني. وغادي نكتب بلي S3 دو 4 جوسكا بلس لانفيني. 4 جوسكا بلس لانفيني. واش واضح؟ دابا ملي لقيت هاد 3 زونسومبل سوليسيون غادي نكتب لا سوليسيون جلوبال اس وغادي نبدا من الصغير للكبير. هذا هو الصغير وندير بيناتهم لينيون دو موان لانفيني جوسكا موان 1 ونزيد اونيون دو موان 1 جوسكا دومي. شوف معايا ملي كنقول لك من موان لانفيني حتى موان 1 يعني كنت غادي شوف معايا يعني هذا المجال كامل من موان لانفيني حتى موان 1 قلت لك اتحاد يعني غديروا اتحاد يعني غتربطوا ولا غادي تليي واحد الانترفال اخر اللي هو من موان 1 حتى 2 سور 3 يعني غادي نكتب مباشره بامكاني شنو غادي ندير؟ غادي نشرك الانترفال الاول مع الانترفال الثاني لان واحد كيكمل الاخر يعني العدد اللي انتهيت به هو اللي كنبدا به. غادي نكتب من موان لانفيني جوسكا 2 سور 3 وندير اونيون دو 4 جوسكا بلس. واش واضح؟ هكا نكونوا سالينا ليكزيرسيس نمرو 5. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو طابلو تسين ولو راجعوه مزيان. الا كان عندكم شي سؤال خليولي في الكومونتير لتحت. حتى نتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم. تهلاو في راسكم. مع السلامه.